عليكم ورحمة الله وبركاته. جمهور نادي الزوراء، جمهورنا العزيز، مثل ما تعرفون يوم غد ستقام مباراة نادي الزوراء والطلبة أنيق العراق. مثل ما تعرفون عندكم نشيد راح يقدمه الفنان المبدع يحيى القيسي، هذا يكون لكم الجماهير نادي الزوراء. على جمهور نادي الزوراء الارتداء الزي الأبيض، وراح نسوي النشيد بورقة حتى يقراها المشجع حتى يحفظ النشيد. اريد الجمهور كله يرتدي الابيض، الزي الابيض. ان شاء الله تقبطون، هذا ملعبكم، والنشيد ما يخص احد، يخص نادي الزوراء. شكرا للادارة اللي سوت هذا الشيء. وشغله ثانية نترجاكم يعني بالختام حتى ما يطيل عليكم الفيديو، التشجيع النظيف لو سمحت. ما لك شغله انت كزورائي، كمحب لبلدك، كمحب لزورائك، جمهورك، عوف هاي اي كلام باساءه اتركه وشجع تشجيع نظيف. عندك موجودين بالمدرج الجمهور بهم الخير والبركة، وان شاء الله التوفيق الى نادي الزوراء والى جمهورنا والى ادارتنا والى الكادر التدريبي والى اللاعبين الابطال. تحياتي لكم.